اللي الله يحبه يوجعه. الرسول عليه الصلاة والسلام إيش قال؟ المؤمن القوي أحب إلى الله من المؤمن الضعيف. طب مين هو المؤمن القوي؟ الله نهاها والرسول ثبتها، المؤمن القوي. طب ما دام في مؤمن قوي، أنا يعني أنا ناوي أقويكم ولا أضعفكم؟ الرسالة السماوية، أنا جاي أقويكم ولا أضعفكم؟ أنا نزلت أقويكم، نزلت بالقرآن والسنة والدين، نزلت. السلام الله. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات في قناة سيولينا دي زد. فيديو جديد، نتمنى من كل قلبي انه يعجبكم من الاستحسان ديالكم. هنا يا حبيباتي نعتذر على الغياب ديالي. لهنا حبيت نقول لكم عيدكم مبارك، تعيدوا بالصحة ولهنا ان شاء الله. على بالي بلي قلتها لكم شوية retard، mais الله غالب، كيما يقول لكم مريت بظروف صحية، ومن صوتي بغيت تعرفوا بلي vraiment راني مريضه. هذه هي. لهنا يا حبيباتي كنت في اليومات الاخرانيين كامل تاع العيد. لهنا يا حبيت ندير الفال برك هذا ما كان. قلت لكم راني نمر بظروف صحية، صافي مانيش تاع هذيك تاع نطيب بزاف ولا. لهنايا كيما يقول لك الفال برك. لهنايا décidé ت ندير هادوما les sablés، نقسم la pâte على زوج، ندير شوية تاع شوكولا وشوية نديرهم مشوك. لهنا كنت حكمت 500 غرام تاع المارغرين، درت عليها même pas كاس تاع سكر glace مع نص كاس تاع الزيت، نخلطهم كامل هكذايا très très bien، مع اكيد قرصة تاع الملح. هذه هي la pâte يا البنات، قد ما نقول لكم هايلة وناجحة، والصابلي ديالكم يقعد كيما يقول لك على حبه، ما يتعودش كامل معاكم في ال four. هذه هي. لهنايا نخلط كامل هذيك la margarine مع السكر وهذوك اللي درناهم، حتى وين يبيض كامل هكذا الخليط ديالي. ومن بعد نبدا نزيد ربع حبات تاع البيض، نزيدهم هكذا تدريجيا بالحبه برك ونخلط. هذه هي الصابلي، لازم les ingrédients ديالو نحطوهم كيما يقولك بالترتيب، كل حاجة نعطولها حقها في التخلاط باش يجي vraiment بنين معانا. ولا هنايا بعد ما كملت دخلت هذاك البيض كامل، دوك لهنايا نزيد عليه كاس تاع la maïzena كيف كيف، ندخلها هكذايا، ومن بعد تيك نبدا نطم فيه بالفارينه برك مع paquet تاع la levure. يعني في 500 غرام تاع المارغرين ندير فيها غير paquet برك تاع la levure. هذا ما كان. لهنايا درت واحد زوج كيسان هكاك تاع الفارينه، ومن بعد هذيك نقسم la pâte ديالي على زوج. لهنايا حبيت ندير نصها sablé au chocolat، والنص الثاني حبيت نديرو مشوك. لهنايا كنت قسمت la pâte ديالي. لهنايا نكمل هذه العجينة البيضاء، نزيد لها شوية تاع الفارينه حتى وين تنطم معايا، ويعني نتحصلوا على العجينة تكون بزاف بزاف طرية. لهنايا نقول لكم ردوا بالكم برك من الفارينه باش ما تنشف لكمش la pâte ديالكم، sinon اللي نشفت la pâte ديالها كما يقول لك وغلبتها la farine ديالها، شغل تجيها شغل هكذا غريبيه، parce que تصرى بزاف للاخوات. هذه هي. نقول لك لهنا يا حبيبتي تضيفي لها حبيبه تاع البيض، يعني ماشي complet، انت تضربي حبه تاع البيض ومن بعد هذيك تقعدي تزيدي فيها la pâte ديالك حتى وين تعاود تطرى معاك. هذه هي. يعني هذه حبيت ن partager ها معاكم كمعلومه، كما يقول لك on sait jamais، كما يقول لك هذه هي دنيا، هذه دنيا هكا تصرى لكم، الا كما يقول لك تمتم تعالجوا هذيك la pâte ديالكم. voilà ال côté اللي من هيك هذيك العجينة الثانية كنت زدت لها الكاكاو وكملت طميتها بالفارينه كما شفتوا. لهنايا هذه la pâte ديالي البيضاء، لهنا كنت زدت عليها كمية مليحة تاع الكاوكاو اللي كنت حمستو ورحيتو هكذايا، ونزيد عليها تاني كمية مليحة تاع la noix de coco، ونزيد عليها لهنايا حبيبه تاع القارص هكذايا كنت رابيتهم، يعني نسحق le zeste ديالهم برك باش يمد لي ريحه بزاف مليحة وبنينه في المشوك ديالي. لهنايا هاد الطريقة تقدروا ديروها كي تكونوا طموا في la pâte ديالكم، parce que انا لهنايا كيستهم على الاخر شغل زادو نشفوا لي la pâte ديالي حتى وين زدت لها هكذايا شوية تاع البيض. هذه هي. قلت لكم هذا هي الفم مشوك يجي بزاف بزاف بنان. لهنا بعد ما كملت رابيت عاودت هكذايا خلطتها كامل باش يدخلوا كامل هذوك المكونات في بعضهم. بالنسبة la pâte ديالي يا البنات، كنت نسيت ما قلت لكمش اني درت لها شوية تاع la vanille. voilà لهنايا رحت نوجد، درت لهنايا حنا المضحف شوية تاع الكاوكاو مع شوية تاع noix de coco. نحب ندير هكذايا noix de coco باش نتخلص يعني هكذايا شوية من هذيك الريحة تاع الكاوكاو اللي تكون قاصحة بزاف. لهنايا كيما راكم تشوفون ندير هكذايا دويرات نرمدهم هكذايا في البيض، ومن بعد تيك نزيد نرمدهم في هذاك الكاوكاو مع noix de coco، نحطهم هكذايا في les كيسات وندخلهم يطيبوا. كي يطيبوا نعسلهم هكذايا بمغرفه صغيرة تاع عسل. انا لهنا ما حبيتش نكثر العسل بزاف بزاف. هذه هي، نعسلها ونخليها تشرب. قلت لكم حبيباتي انا لهنايا درت الفال برك، هذا ما كان يعني درت حاجة vraiment اللي ما تعبنيش. تقدروا هذه la pâte كيما يقول لك تنوعوا فيها وتبدعوا فيها كيما تحبوا. انا خطرات ندير كيما يقول لك نقسمها على هكذا، على واحد 4 ولا 3 عجنات هكذاك. نقدر ثاني ندير بها هذيك الجلجلانيه ثاني تجي بزاف بنينه، يعني نحكم هكذا شوية تاع العجين نزيد عليها كمية تاع الجلجلان. تقدروا ديروها في des moules ولا ديروها هكذا شغل تقطعوها بالموس مثلثات ولا يعني ثاني الشكل تاعها يجي بزاف كما يقول لك هايل ويعمر العين. ولهنايا بالنسبة للتزيين ديالها كانت عندي شوية هكذايا تاع les cerises، كنت قطعتهم هكذايا وزدتهم من الفوق برك. هذا ما كان تقدروا ما مديروا فيها هكذايا في الوسط حبيبه تاع الكاوكاو ولا حبه تاع اللوز، يعني ثاني تعطي لها منظر بزاف شباب. لهنايا بعد ما تشرب لي هذاك العسل ديالو، لهنا كنت نحيتهم هذوك les كيسات تاع الكارط باش كيما يقول لك هذوك les كيسات تاع الكارط ما يشربوليش هذيك العسيله اللي كنت عسلتهم بهم. ومن بعد هذيك تقعد يومين 3 ايام تولي الحبيبة تاعكم تاع المشوك ناشفة كامل. هذه هي صافي، درتها في هذوك les كيسات spécial تاع المعسلات. voilà لهنايا كنت خبيتهم يعني هكاك في des boîtes. ولهنايا رحت لهديه la pâte ديالي اللي كنت درت لها الكاكاو. لهنايا كنت طبعتها هكذايا، هادوما على شكل مستطيلات. لهنايا قلت لكم حبيت نديرهم هكذايا sablé au chocolat، ومن بعد تيك لداخل نفارسيهم بال crème au beurre مع الكراميل. يعني تبعوا la vidéo الاخر باش تشوفوني يعني كيفاش كملت فارسيتهم. voilà هنايا كنت طبعت بهدايا ال moule، تقدروا ديروا يعني باي moule كان عندكم. كاين شوية درتهم هكذايا على شكل carré، شوية كاين اللي درتهم ovale. sinon نتوما حبيباتي قولوا لي واش من نوع تاع الحلوة اللي كنتو درتوه هذا العام. لهنايا شوفوني كملاحظه برك، la pâte ديالكم اللي تكونوا استعملتوها من قبل ديروها من تحت وزيدوا عليها شوية عجينه جديدة، يعني كيما شفتوني كانت سبقتني شوية الصورة، ومن بعد تيك نحلها بالحلال. ولهنايا ثاني باش نمد لكم كما يقول لك كملاحظه باش الصابلي ديالكم ما يتبدلش الشكل ديالو في ال four. لهنايا soit ديروا la pâte ديالكم كي تكملوا تخلطوها تحطوها شوية ترتاح في الفريجيدار كما يقول لك تخدموا بها وهي باردة. هذه l'astuce الاولانية. l'astuce deuxième نقول لكم هكذايا كي تطبعوهم قبل ما ديروهم يطيبوا دخلوهم شوية في ال congélateur، يعني يقعد الشكل تاعهم هو هو. لهنايا رحت حكمت باش نخدم هذيك la crème au beurre، درت فيها الزبدة، درت فيها 2 مغارف تاع sucre glace، كنت درت عليها مغرفه كبيرة تاع chocolat tartiné. هذا ما كان. ومن بعد تيك خلطها très très bien. انا ما كانش عندي ال batteur صافي درتها مع الاول كنت حنديرها في هذاك ال blender mais ما واسعهاليش، صافي درتها في ال hachoir. يعني هذه ثاني تمديتها لكم كفكرة، يعني بالنسبة لاي وحده ما عندهاش batteur كيما انايا. لهنايا كنت درتهم هكذايا في les poches à douille. لهنايا درت tour ديالهم ب la crème au beurre، في الوسط كنت حشيتهم هكذايا بالكراميل، كراميل يعني كنت شريتها ماشي انا اللي خدمتها. ومن بعد تيك نغطي كما يقول لك كل حبه مع اختها، نعبز هكذايا شوية ونكمل نفينيهم هكذايا بيديا. لهنايا برك الكاميرا ما كانت بينت لي يدي، يعني هذاك الزايد كامل تاع la crème au beurre نحيه كامل بيديا. voilà باش كما يقول لك الصابلي تاعي يجي المنظر تاعو بزاف بزاف شباب. ولهنايا شوفوا لي كما يقول لك الحبيبات كيفاش جاو كامل على حبه والشكل ديالهم ما تبدلش. لهنايا تاني كملت هادوما جاي هكذايا الشكل تاعهم carré، كيف كيف كنت كملت وسيتهم بنفس الطريقة. تقدروا لهنايا في هذيك بلاصة، في بلاصة هذيك قولوا لي نتوما هذه الكراميل، voilà تقدروا ديروا هذيك chocolat tartiné. لهنا من جهة اخرى كان وليدي مقابلني كما راكم تشوفوا، عطيت له يعنجق في هذوك الحبيبات اللي كانوا تكسروا لي. voilà لهنايا كان فخصاهم هو بالطريقة ديالو، راهو يدق فيهم وقال لي banane. ضحكني والله دوكا كان يشوف la vidéo تفكرتو. هذه هي تاني قلت لكم نكمل نفرسيهم كامل، نواسيهم كامل كما يقول لك، نفينيهم très très bien ونحطهم شوية يشدوا روحتهم، ومن بعد تك نكلاصيهم برك بالشوكولا. هذا ما كان. لهنايا رحت قطعت الشوكولا ديالي كامل هكذايا وحطيتها هكذايا في assiette وحطيتها تدور في ال micro-ondes. لهنا برك حبيباتي نقول لكم باش تذوب لكم الشوكولا très très bien، اقعدوا à chaque fois تجبدوا هذيك l'assiette وحركوها كيما يقول لك، خلطوا شوكولا، زيدوا عاودوا ردوها الدور هذيك تاع 30 ثانية برك. هذا ما كان حتى وين تذوب معاكم très très bien، parce que كاين بزاف بنات ما يعرفوش يذوبوها في ال micro-ondes ديالهم. لهنايا بعد ما دابت لي كنت زدت عليها هكذايا كمية صغيرة تاع الزيت، وبديت لهنايا نكلاصي في الحبيبات ديالي. بالنسبة للتزيين كنت درت تزيين بزاف بسيط اللي هو هكذا شبحتهم غير بحبيبه تاع الجوز، وكنت شريت هادوما les motifs تاع عيد مبارك تاني كنت زدتهم هكذايا من الفوق، يعني مدوا لي منظر بزاف شباب، ومدوا لي وخلوا لي راي تاعكم تحت في les commentaires اكيد. هديه غدوه من داك يا البنات كيما يقول لك، نط درت هكذا حبيبات برك تاع تشارك مسكر. بالنسبة للتشارك مسكر كنت درت الوصفة تاع غانو غاتو جواله اروع. لهنايا بعد ما كملت سكرتهم حطيتهم هكذايا في les caissettes، كنت شبحتهم بهذاك الدونتيل، درت لهم دونتيل في الغوج باش يمد لي المنظر بزاف بزاف شباب. يعني هاي النتيجة النهائية اللي كنت تحصلت عليهم. يعني جاو بزاف هايلين وبزاف بنان وطريين. قلت لكم la recette ديالو بزاف ناجحة، يعني الا حبيتوا ديروها كما يقول لك ديروها وعينيكم مغمضين، ناجحة 100%. هذه هي. لهنايا كنت حطيتو هكذايا في باطه وخبيتو voilà. ولهنايا حبيباتي كنت درت تاني شوية تاع البنيون اللي محل انني نستغنى عليه في الحلويات تاعي تاع العيد. لهنايا كنت كلاصيتو درت عليه هكذايا شوية تاع مكسرات من الفوق كتزيين بسيط. وبالنسبة ثاني للبقلاوه كنت كومونديتها ماشي انا اللي درتها. هذا ما كان، يعني هادو هما الحلويات تاعي لهذا العام. نتمنى انهم يكونوا عجبوكم، ما تنساوش تخلوا لي راي تاعكم في les commentaires. البقلاوه كنت كومونديتها من عند صفحة توين كيك اللي جات بزاف بنينه وهايله. شهيتكم في الجنة والصحة حبيبات قلبي. نقول لكم ما تنسونيش ب j'aime commentaire شباب كيما نتوما. سلام.